أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد انه الله الذي لا اله الا هو احدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبه ولا ولدا. ونشهد ان سيدنا ونبينا عظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ عندك ليوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. جعلنا الله جميعا من أصحاب الجنة وجعلنا من الفائزين. يا فارق الحب والنوى أعط كل واحد منا ما نوى. اللهم بيض هذه الوجوه غدا يوم القيامة يوم تبيض وجوه وتسود وجوه برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ثم أما بعد عباد الله، يقول المولى جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو أصدق القائلين: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. عباد الله، نخصص خطبتنا اليوم لحديث الذكرى التي سيخلدها المغرب يوم الخميس القادم بإذن الحي الذي لا يموت، ذكرى الاستقلال ورحيل المحتل الفرنسي الذي جثم على صدر هذا البلد الأمين. عيد الاستقلال ذكرى ووفاء هو عنوان خطبتنا لهذا المبارك. عباد الله، إن من تاريخ أمتنا المغربية المكتوب بمداد الفخر والاعتزاز ذكرى عيد الاستقلال المجيد التي يخلدها الشعب المغربي في 18 من شهر نوفمبر من كل سنة، وهي ذكرى تذكرنا بنعمة الحرية والاستقلال والتحرر من رقبة التبعية والاستعمار. ولا يعترف بنعمة الاستقلال ولا يعرف فضلها إلا من عرف نقمة الاستعمار. فالمستعمر مهما فعل لا يعدو أن يكون نقمة، بل أكبر نقمة على الأمم والشعوب. لا يرضى بالاستعمار إلا من ألف المذلة والمهانة، ولا يقبل به إلا من لا قيمة عنده للحرية والشرف والديانة. ولذلك عباد الله، يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه: الذي عاش الجاهلية بعنادها وجبروتها وشركها وظلامها كما عاش أيضا الشريعة الإسلامية بسماحتها ويسرها ونورها وهديها. يقول: إنما تنقض عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لا يعرف الجاهلية. نعم والله يا خليفة رسول الله، لا يعرف الإسلام إلا من عرف الجاهلية، لأن الشيء يعرف بضده. ونحن اليوم نقول عباد الله: إنما تنقض عرى الاستقلال عروة عروة إذا نشأ بيننا ومن بني جلدتنا من لا يعرف حقيقة الاستعمار. فالاستعمار عباد الله مرادف للقتل والتشريد والنهب والسرقة والاستغلال واغتصاب النساء وتعذيب الرجال بالأعمال الشاقة والسجون والمنافي. واختصارا، الاستعمار هو ارتكاب كل الجرائم المحرمة دينيا ودوليا. ولهذا فالاستعمار في حقيقة الأمر
إنما هو استخراب وليس استعمار. وانظروا اليوم عباد الله إلى نتيجة التدخل الأجنبي في كل من العراق وليبيا وسوريا وغيرها من البلدان. الاستعمار مهما فعل لا يعدو أن يكون نقمة، بل أكبر نقمة على الأمم والشعوب. ولقد سطر القرآن هذه الحقيقة على لسان ملكة سبأ لما قالت: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. نقمة الاستعمار عباد الله تتجلى في أمرين اثنين يشكلان أساس أهداف الاستعمار في كل البلدان المستعمرة. الأمر الأول سرقة ثروات البلاد وهي النقمة المادية، والأمر الثاني إفساد أخلاق الدين وهي النقمة المعنوية. ولقد قال ربنا سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. إنها عباد الله إنها نفس الأهداف التي شنت من أجلها الحروب الصليبية على بلاد المسلمين. ولهذا فإن الاستعمار ليس إلا حلقة من حلقات هذه الحروب الصليبية المستمرة ضد الأمة إلى اليوم. وقد قالها بكل وضوح قائد الجيوش الفرنسية الجنرال هنري غورو حينما احتل دمشق سنة 1338 هجرية الموافق لسنة 1920 هجرية، عندما وقف على قبر القائد الكردي المسلم صلاح الدين الأيوبي فقال: ها نحن عدنا مرة أخرى يا صلاح الدين. وصلاح الدين عباد الله هو الذي هزم الصليبيين إبان الحروب الصليبية، وخصوصا في معركة حطين، فحرر القدس في فلسطين سنة 583 هجرية الموافق ل 1187 ميلادية. الأمر الأول عباد الله سرقة ثروات البلاد هدف المستعمر، فقد تجلى ذلك في الاستيلاء على الطاقات البشرية والثروات الطبيعية، بدءا من اليد العاملة المجانية بدون مقابل، إلى المعادن النفيسة، إلى المنتوجات الفلاحية، إلى الصيد البحري، حتى أشجار الغابات تم قطعها واستئصالها ليشحن كل ذلك إلى بلاده لتصير قوته فيستمتع بها، وليصنع منها قوته فيسيطر بها على البلاد، تاركا وراءه أصحاب البلاد معرضين للفقر والجوع والأمراض. أما الأمر الثاني عباد الله من أهداف الاستعمار إفساد المستعمر لأخلاق الدين، فقد تجلى في محاربة كل ما له علاقة بالإسلام، فلا يكفي السيطرة على الخيرات المادية، بل أراد إبعاد المسلمين عن دينهم الحنيف. وقد عبر عن ذلك بجلاء ووضوح وزير المستعمرات البريطاني في القرن التاسع عشر ويليام جلادستون الذي توفي سنة 1898 حين وقف هذا الجنرال في مجلس العموم البريطاني فقال قولته المشهورة واحفظوها: إننا لا نستطيع القضاء على الإسلام والمسلمين إلا بعد القضاء على 3 أشياء: صلاة الجمعة وخطبتها، والكعبة المشرفة والتوجه إليها في الصلاة والحج، وهذا الكتاب وهو يحمل في يده مصحف القرآن، وقال: وتلاوة صباح مساء. عباد الله المستعمر سلك لإفساد الدين مسالك شتى، منها أولا إفساد الأسرة، ولتحقيق ذلك سلط أضواءه الكاشفة الغاشمة على المرأة وحقوقها، مدعيا أنه يريد تحريرها، لكن في الحقيقة أراد التغرير بها لتتمرد على الدين والأخلاق، ففعلت، تبرجت بكيفية يغري الذئاب الجائع من الرجال للفتنة بها والإيقاع بشرفها ونسف عرضها. الأمر الثاني عباد الله عمل على إفساد التعليم حيث فصله عن الدين، وقد كان من قبل الاستعمار، قد كان قبل الاستعمار يتكون الطبيب وهو فقيه، كان طبيب وفقيه، مثل العائلات العلمية المشتهرة بالطب في تاريخ الإسلام. ابن رشد سواء الأب أو الجد كان طبيبا وفقيها، ابن زهير الإشبيلي الجد والحفيد
كان طبيبا وفقيها. ابن سينا الطبيب مسلم كان فقيها، الإمام مازري وغير الأطباء الفقهاء، بل أنه قبل الاستعمار كان يتخرج القاضي فقيها ومحدثا، بل لا يكون القاضي قاضيا إلا إذا كان فقيها. فكان قبل الاستعمار المتخرجون في جميع المجالات أطباء فقهاء، قضاة فقهاء، محامون فقهاء، معماريون مهندسون فقهاء. فجاء الاستعمار ففصل التعليم عن الدين. الأمر الثالث عباد الله الذي سلكه المستعمر لإفساد الدين تهميش دور العلماء والفقهاء، حيث لم يترك لهم أي مجال اجتماعي يتحركون فيه، ولم يبق لهم إلا المساجد، فهمشهم الاستعمار فيها كما همش في بلاد الأحبار والرهبان في أديرتهم وكنائسهم ومعابدهم. وحتى ينجح لعباد الله، حتى ينجح الاستعمار في خطته تلك في بلدنا المغرب، بادر إلى التفريق بين العرش العلوي الشريف والشعب المغربي المنيف لكي يستفرد بكل واحد منهما على حدة، حتى أدت به وقاحته إلى أن يمد يده الأثيمة لرمز البلاد محمد الخامس طيب الله ثراه، فنفاه إلى منفاه السحيق ظنا منه أن الجو سيخلو له وأن الاستغلال سيحلو له، ناسيا أن كل مغربي آنذاك يحمل في قلبه شخصية قائده، إذا به يصطدم عباد الله بمئات الآلاف من شخصيات محمد الخامس في فكره، في جهاده، في دعوته. فقامت المقاومة بما يسمى اليوم بحرب العصابات ضد أفراد الاستعمار والخونة، فقدموا من أجل ذلك آلاف الشهداء، ولم تثن عزائم السجون ولا المنافي السحيقة. كل ذلك عباد الله في سبيل الدفاع عن المقدسات الدينية والوطنية. وما كان هؤلاء يتحركون ضد المستعمر يومها إلا بتوجيه من المعلمين والعلماء، وعلى رأسهم جلالة المغفور محمد الخامس ومعية وارث سره جلالة المغفور له الحسن الثاني طيب الله ثراهما وأكرم ثواهما. قام المجاهدون أنذاك عباد الله، قام المجاهدون الفدائيون بالاغتيالات لأفراد الاستعمار والخونة وتفجير ممتلكاتهم، فقدموا من أجل ذلك الشهداء تلو الشهداء، حيث كانت الحركة الوطنية بقيادة الملك محمد الخامس وولده الحسن الثاني ترتكز في مواجهة الاستعمار على المنطق الديني والبعد الإسلامي. عباد الله، كانت تلك عباد الله بعض المحطات التاريخية من استقلال المغرب. فلما رجع محمد الخامس وهو يتلو قوله جل في علاه: الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور، ومرددا قولته رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر، فنال المغرب عباد الله الاستقلال، وذلك في اليوم 18 من مثل هذا الشهر سنة 55 و900 وألف. عباد الله، ها هو جلالة الملك اليوم محمد السادس حفظه الله يقود قطار الجهاد الأكبر، جهاد التنمية وبناء الوطن بحكمته وحنكته في مساع حميدة وجولات تنموية مجيدة، يواصل بعزيمة الأبطال مسيرة الإنجازات الإنمائية من أجل شعبه وراحة رعيته. نفعني الله وإياكم بالذكر الحكيم وكلام سيد الأولين والآخرين، واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. عباد الله، يقول الحق جل في علاه في محكم التنزيل وأصدق القائلين: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. عباد الله،
لا شك أن المستعمر خرج بالفعل من ديارنا ووطننا بأفراده وجنوده وأسلحته، ولكن خلف فينا استعمارا من نوع آخر، استعمار فكري واستعمار ثقافي واستعمار اجتماعي. فلا زال كثير من الشباب وعلى الرجال والنساء على عهد الاستعمار سائرون ولهم مقلدون وبدينهم يدينون. هذا الوطن عباد الله الذي حرره أجدادنا وبذلوا في سبيل الدماء ومزقوا لاستقلاله الأشلاء، حري بنا أن نكون أكثر الناس حبا له وانتماء وغيرة ووفاء. المسلم الحقيقي عباد الله يكون وفيا أعظم ما يكون الوفاء لوطنه، محبا أشد ما يكون الحب له، مستعدا للتضحية دائما في سبيله بنفسه ونفيسه، بغاليه ورخيصه. حبه لوطنه حب طبيعي مفطور عليه، حب أجل وأسمى من أن ترتقي إليه شبهة أو شك، حب تدعو إليه الفطرة وترحب به العقيدة وتؤيده السنة. عباد الله، إن المواطنة الحقيقية مبادئ وإحساس ونصيحة وتضحية وإيثار والتزام أخلاقي، إنها شعور بالشوق إلى الوطن حتى وإن كان الفرد لا يعيش الفرد بين أحضانه. فأين هؤلاء عباد الله الذين يدعون حب الوطن وصدعوا رؤوسنا بالوطنية؟ لا ترى في أعمالهم وسلوكياتهم وكلامهم غير الخيانة للوطن والعبث بمقدوراته والعمال لأعدائه ونشر الرذيلة ومحاربة الفضيلة والطعن في السنة والاستهزاء بتاريخ الأمة. أين الوفاء عباد الله؟ أين الوفاء للأرض التي عاشوا فيها وأكلوا من خيراتها وترعرعوا في رباها واستظلوا تحت سماها، وكانت أرض الإيمان والتوحيد والعقيدة الصافية؟ ألا يبهرنا عباد الله، ألا يبهرنا أن ينهض اليابانيون بعد الحرب العالمية يصارعون الدمار ويكافحون المرض الذي حل بهم ليبهروا العالم بعد 50 سنة من الجد والعمل المتواصل؟ ألا يبهرنا الأتراك وقد حولوا بلدانهم إلى دولة تعطي ولا تأخذ، تساعد ولا تستدين؟ ألا يزجرنا أن ينهض كل مواطن في العالم ليعطي بلده الذي يفخر بالانتماء إليه؟ حب الوطن عباد الله ونحن نستحضر ذكرى عيد الاستقلال لا يكون بمجرد الكلمات والشعارات، بل هو مرتبط بسلوك الفرد المحب ارتباطا لا انفكاك منه. حب الوطن يظهر في احترام أنظمته وقوانينه وفي التشبث بكل ما يؤدي إلى وحدته وقوته. حب الوطن يظهر في المحافظة على منشآته ومنجزاته وفي الاهتمام بنظافته وجماله. حب الوطن يظهر في إخلاص أصحاب المناصب والمسؤولين فيما تحت أيديهم مسؤوليات وأمانات. حب الوطن عباد الله يظهر في المحافظة على أمواله وثرواته. حب الوطن عباد الله يظهر في المحافظة على أمنه واستقراره والدفاع عنه. حب الوطن يظهر بنشر القيم والأخلاق الفاضلة التي ضحى من أجلها آباؤنا وأجدادنا تحت قيادة ملوكهم. حب الوطن عباد الله يظهر بنشر روح التسامح والمحبة والأخوة بين الجميع. حب الوطن لما تكون يدا في يد بين القاعدة والرعية. اللهم اجعلنا من المحبين لوطنهم الأمناء الصادقين. نسألك حفظك وسترك لهذا البلد الأمين وسائر بلاد المسلمين. هذا ونجعل مسك الختام وتمام الكلام صلاة وسلاما على المبعوث رحمة للأنام. اللهم صل على سيدنا الأولين وصل على سيدنا الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ عندك إلى يوم الدين. اللهم تقبل إنك السميع العليم، تب علينا التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا الذنوب جميعا برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاءه من أحزاننا، اجعله مؤنسا في قبورنا، اجعلنا من يقرؤون القرآن في القول ولا تجعلنا من يقرؤون في يشقون برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر رجال ملك محمد السادس نصرا مقرونا للهداية والتوفيق أي بتأييدك وعزه بطاعتك. اللهم كن له الحق مؤيدا ونصيرا معينا وظهيرا. اللهم اجعل بطانته صالحة تعين الحق إذا ذكر وتذكر إذا نسي. اللهم شد أجر بالصالح من أمته. اللهم أصلح ولي عهد الحسن وأنبت نباتا حسنا
وبارك اللهم وسلم على رشيد يا رب العالمين. نسألك اللهم الرضا كل الرضا للشهداء الأبرار، اللهم جازهم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء، اجعلهم اللهم في جنات الخلد برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويغفر الله لكل عبد سمع الدعاء فقال آمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.